اللي يخلينا نقعد مع خدامنا ونضيفهم. اهي الكلمة دي بقى بتكرهها كره العمل. السيناريو بتاع كل مرة هيتكرر يا هانم. ما كناش ناويين نشتري يا دادي، لكن لقينا حاجات ياي تجنن. اصطبح هولي يا فتاح العليم على الصوت. هكمل هولي. لو الفن ده بياكل عيش انا كنت سبت الميري من زمان. عليا النعمه ما بتعرف تلعبها ولا ليك فيها. مش عارف، مساله مش طبيعيه. كتير. طيب تصبحوا على خير، بس سيبكوا افتكروا كلامك.